عليك الله. السلام عليكم. الله يسلمك. عليك الله قدم لي الاخت دي كده قدام شوية معاك، لانه الشارع ده دي فيها كلاب، كعب قاعدة اخاف من الكلاب. كلاب. يلا ها داليا. يلا وين؟ يلا. انت شنو ده؟ شنو؟ انا مش قلت لك ما اطلع البيت ذاته الا لما تتكلم معي؟ ما انا عملت. انت جاي من وين اساسا؟ والله قدرنا بنتكلم هنا ده. على الاقل كنت راجل شاي ما بتخجل يا اخي، كلب شنو يا اخي؟ ها؟ يبقى قلت لك قدم. يا اخي باري يا اخي بتخجل، ما عندك اخوات في البيت انت يا اخي؟ ما عندك اخوات في البيت؟ يا اخي هو شنو يا اخي، انا قلت لك هي قالت لي كده. يا قالت لك شنو يا اخي؟ ما بتخجل يا اخي؟ الشارع يا اخي معروف كده. انت بتعرفيه؟ انا عارفه هو ماشي بورانا وانا اتكلمت معاه. ماشي براك، عليك الله ما عيب الكلام ده منك يا اخي، ما عيب منك يا اخي. دقيقة، ما تقول لي دقيقة يا اخي. دقيقة. يا اخي انت كل يوم تيجي ماشي معايا في الشارع يا اخي، ما عندك اخوات في البيت؟ يا اخي ما عندي معاه مش موضوع البيت دي، انا كنت في الشارع وقلت كلب عايز تعمل ايش انت؟ قالت لك كلب تستحمل يا اخي، تقول لها كلب يا اخي، كلب شنو يا يا اخي اخي؟ انا قلت لها هي قالت لي. يا زول بطل استباب، بطل حركات بتسوي فيها ده، عليك الله يا اخي، الكلام ده عيب عليك، انت راجل كبير يا اخي. يا اخي ما انت فين يا اخي؟ يا اخي ما تفرق يا اخي، الكلام ده عيب عليك يا اخي، دقيقة، عيب عليك دقيقة يا اخي، يا اخي عيب عليك، قلت لك الكلام ده يا اخي. اسمع كده يا هاي لا تعمل شنو انت؟ شنو؟ معلش يا اخوانا، في شيء، معلش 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 يا اخوانا. يا اخي يا اخي الزول ده كل يوم يجي ماشي مع اختي بيه جاي. معلش يا اخوانا ما حصل حاجة. لا، لا. معلش هدي ما يعني ما اقدم يعني؟ لا قدمتها. يا اخي انا ضل متزوج. دقيقتين معلش معلش يا اخي، معلش يا اخي، لو سمحت يا اخي، لو سمحت يا اخي، يا اخي انت راجل شهم وراجل محترم واي حاجة، ما في اي مشكلة. لا لا، هي قالت لي قدم في الشارع وقالت لي قدم. يا أخي، ما في اي مشكلة، انت كنت ضيف معنا في الكاميرا الخفية. الليلة ده بالله اخوي. جاي من وين انت؟ تعال تعال، انا مش قلت لك ما تطلع من البيت ده لما اكون قاعد يا اخي؟ انا عملت ناسي. في شنو يا ابو الشباب؟ ماشي مع البيت وين؟ انت قالت لي في الشارع ده في كلب وقدمني. قدمني؟ وانت هسه مقدمه يعني؟ وانت هسه حتعمل للكلب شنو؟ يا اخي الكلام ده ما عيب عليك يا اخي؟ عيب علي كيف دي قالت لي قدمني يا اخي ما عندك اخوات في البيت يا اخي انت يا اخي؟ ما عندي خوات بقدمها. تقدمها شنو يا اخي؟ انت بتعرفي الزول ده يا اخي، الكلام ده عيب عليك يا اخي. يا اخي ما ممكن يا اخي تجي ماشي معاه في الشارع يا اخي. اه يا اخي. انا ما بعرفها ولا قبل كده شايفها. جيت في الشارع ده قالت لي جاي في كلب قدمني بس. وهسه عايز تعمل شنو انت يعني جاي ولا بعرفها هنا. يا اخي انا ما بعرفها ولا بعرفها، ده انت حيوان ولا شنو؟ يا زول بتخلف انت؟ ها؟ بتخلف انت ولا شنو؟ يا زول وهم انت يا زول، وهم انت ولا شنو؟ ها؟ دقيقة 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 دقيقة، معلش معلش معلش. يا اخي يعني مروه ما في؟ صلى على النبي، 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 اللهم صل وسلم. صلى على النبي. طيب فكوا فكوا يا اخي، فكوا لو سمحت، فكوا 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 لو سمحت، في شنو يا اخي؟ فكوا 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 يا اخي. معلش يا اخي، المروءة موجودة في المجتمع السوداني، كنت خير كثير يا اخي. الله يديك انت كنت ضيف معنا في الكاميرا الخفية.